السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المحاضرة الثالثة من محاضرات العناية النظري. هاي المحاضرة تحكي لنا عن مودات التهوية الميكانيكية. جهاز الفنتليتر اللي هو قلنا انه يعطي تنفس المريض في حال المريض كان ما يقدر يتنفس، او المريض يعني كان يتنفس لكن التنفس مالته مو كافي حتى يصير عنده كمية اكسجين يعني كافي بجسمه. فهاي المحاضرة عنوانها Modes of Mechanical Ventilation، يعني المودات لجهاز التهوية الميكانيكية. اكو عندنا 5 مودات رئيسية. المحاضرة تحوي لنا 5 مودات رئيسية. الشرح بالمحاضرة كان عن CMV، ACV، SIMV و PSV. اما السيباب ما شفته ابد موجود بالمحاضرة، ممكن اكو محاضرة يعني مفردة له، والله اعلم. المهم، فهاي المودات الرئيسية اللي راح نحكي عليها، كل وحدة بها مجموعة تفاصيل، مجموعة إعدادات احنا لازم نفهمها فهم، والأسئلة يعني واضح إنه هي MCQ. وإذا أكو مجموعة نقاط شدد الدكتور أو الأستاذ على حفظها راح أذكر لكم إياها. فأول مود عندنا اللي هو Controlled Mandatory Ventilation أو CMV. شنو هذا ال CMV؟ من اسمه Controlled يعني يكون هو متحكم بالتنفس مال المريض. يعني المريض لازم ما يتنفس بشكل كامل، سواء أنت منطيه تخدير عام، منطيه مرخيات عضلية مصر ريلاكسنت، فالمريض ما يتنفس، تخليه على هذا المود اللي هو Controlled Mandatory Ventilation. أو المريض كان بحالة مرضية معينة وما يقدر يتنفس، فاحنا أيضا راح نخليه على هذا المود اللي هو CMV. نشوف شنو المعلومات اللي موجودة عنه. The ventilator delivers preset، يعني شنو راح يعطينا؟ يقول هذا المود راح يعطيك شغلتين، يا اما انت راح تضبط تايدل فوليوم، حجم معين، تضبط بالجهاز حجم معين وتقول له ادفع لي هذا الحجم بكذا وقت للمريض، او بريشر، ضغط معين، يعني تقول له ادفع كمية هواء منا لما توصل لهذا الضغط اللي انا راح اضبطك عليه، يعني الجهاز انت تضبطه. كاتبين preset يعني انت لازم ضابطه setting preset at a time triggered preset respiratory rate. يعني لازم اكو عندنا time وقت محدد، و respiratory rate اللي هو عدد التنفس او عدد مرات التنفس بالدقيقة. لازم احنا هذه الشغلات هي اللي راح يعني شلون نقول راح تحفز الجهاز حتى يعطينا. يعني اكو عندنا وقت، واكو عندنا عدد مرات تنفس احنا خاليها، وراح تعطينا هذا الضغط وهذا الحجم اللي احنا راح نضبطه. فهذا ببساطة هو الجهاز، او عفوا هذا المود. As the ventilator controls both tidal volume أو pressure and respiratory rate, the ventilator controls the patient minute volume. يقول إنه الفنتليتر هنا بهذا المود راح يتحكم لنا بكل شيء، يتحكم لنا بالتايدل فوليوم، بالضغط، طبعا إعدادات إحنا ضابطيها، والريسبيراتوري ريت، والمينت فوليوم اللي هو قلنا الحجم مال الهواء اللي راح نعطيه المريض بدقيقة كاملة. فهذه كلها راح يتحكم بها الفنتليتر أو الجهاز بضبطنا إحنا، لأن المريض ما يتنفس أبدا. فهنا ايش كاتبين؟ patient cannot breathe spontaneously، يعني المريض هنا ما راح يقدر يتنفس بشكل طبيعي، بما انه هو الجهاز مضبوط على وقت معين وعدد مرات تنفس معينة، فالمريض ما راح يقدر يتنفس. حتى لو صار اكو تنفس من المريض فهنا راح يصير اكو تعارض وممكن راح تتأذى الرئتين مال المريض. فهذا المود المريض ما يتنفس به. patient cannot change the ventilator respiratory rate، يعني المريض حتى لو بدأ يتنفس ما راح يقدر يغير الإعدادات. يعني تخيل أنت جاي تسوي شهيق والجهاز جاي يطلع الهواء، يطلع الزفير يعني، فراح يصير أكو تعارض، فالمريض ما يقدر يتحكم أو يغير بأي شيء. ليش؟ هو أكو مودات، نعم أكو مودات تقدر، يعني المريض من خلال تنفسه هو راح يحفز الجهاز حتى يعطيه بقية التنفس، وهكذا يعني أكو مودات. فبهذا المود المريض ما راح يقدر يتحكم بأي شيء. بعدين suitable only when patient has no breathing efforts، يعني يقول هذا المود CMV هو مناسب تخليه للمريض عندما المريض عنده no breathing efforts، يعني ما يقدر يتنفس أبدا أو ماكو تنفس من جانبه. disease or under heavy sedation and muscle relaxants، يقول سواء هذا التنفس أو انقطاع النفس جاي من مرض أو من خلال التخدير. asynchrony and increased work of breathing، إذا المريض بدأ يتنفس راح يصير عندنا asynchrony، يعني ماكو synchronize، ماكو أي توافق بين التنفس مال المريض
وبين المود هذا أو الجهاز الفنتليتر، وبالتالي راح يصير عندنا increased work of breathing. المريض راح يعاني. not suitable for patient who is awake. المريض اللي صاحي يعني يقدر يتنفس، هذا المريض يعني مو مناسب إلى هذا المود اللي هو CMV. or has own respiratory efforts، أو يقدر يتنفس حتى لو كان تنفسه ضعيف، ما لازم نخليه لهذا المود اللي هو CMV. cannot be used during weaning يعني المرحلة اللي المريض بدأ يستعيد بها تنفسه شوية شوية. يعني احنا بعدنا ما مخرين التيوب من المريض، ما مخرين من الفنتليتر، فما يصير نخلي له هذا المود اللي هو CMV. اكو مودات ثانية نخليها للمريض حتى تساعد المريض يرجع تنفسه شوية شوية. هاي العملية يسموها وينينج، اللي هو المريض يستعيد وعيه، او عفوا يستعيد تنفس مالته. فهذا هو CMV. هذا CMV نقدر نضبطه انه يتحكم لنا بحجم التنفس، او نقدر نضبطه انه يتحكم لنا بالبرشر، بالضغط اللي يوصل للمريض. فهو بشغلتين، يا اما نتحكم من خلال الحجم الفوليوم اللي هو هذا فوليوم كنترول، واكو له اعدادات، او نقدر نتحكم من هذا المود بالضغط، واكو عندنا اعدادات. فاذا خلينا هذا CMV على وضع التحكم بالحجم، انه اكو حجم معين نعطيه المريض طبعا اللي هو ما يتنفس، فهاي الاعدادات مالتنا. فعندنا هنا التايدل فوليوم، ريسبيراتوري ريت، فلو، عندنا هنا الاوتو، كمية الهواء او عفوا الاكسجين اللي راح توصل للمريض. فهذا كلها راح نضبطها. عندنا التايدل فوليوم نخليه من 6 الى 12 مليلتر لكل كيلوغرام. وهنا عندنا طبعا الاي بي دبليو. شو معناتها؟ يعني الايديال بودي ويت، الوزن المثالي. مثلا المريض اكو مرضى عندهم سمنة، فاحنا ما نعطي التايدل فوليوم على اساس وزنه كله، مثلا وزنه 200 كيلو، ما نعطي مثلا نضرب 10 في 200 صار 2000، لا، وإنما تايدل فوليوم على أساس الوزن المثالي اللي هو تناسب بين طوله وبين يعني الطول والوزن المثالي هذا الطول. وريسبيراتوري ريت اللي هو معدل التنفس، هذا يكون ثابت من 10 إلى 15 بهالحدود، 10 إلى 16 أكو يعني عدة أرقام. والFiO2 اللي هو كمية الأكسجين راح توصل المريض، فهاي نعطيها lowest possible to achieve oxygenation. يعني ايش قد احنا نريد نخلي كمية الأكسجين بالدم مالت المريض، راح نضبط FiO2 مثلا نخليه 100، بعدين نبدأ ننزل من لما نشوف انه الأكسجين مالته وصل للمستوى اللي احنا نريد نوصل له. وهنا عندنا IE ratio اللي هو نسبة أو وقت الشهيق بالنسبة إلى وقت الزفير، وهذا يكون من 1 إلى 2 إلى 1 إلى 4. هذا هو الطبيعي النورمال 1 إلى 2. وهذا مثلا في حالات المرضى اللي عندهم تضيق، فبالتالي مثلا أسمة غيرها من الأمراض أو الحالات المرضية، فبهاي الحالة إحنا لازم نخلي المريض يطول شوية بالزفير حتى يطلع كمية الهواء اللي موجودة، لأن أكو تضيق. فهاي بالنسبة لهذه الإعدادات. بعدين عندنا الفلو ريت is measure of IE ratio. يقول إنه هنا الفلو ريت اللي هو الجريان أو سرعة الجريان، هاي متعلقة بالوقت. إحنا قد ضابطين الوقت، إحنا راح يكون سرعة الهواء على أساسها، هذا طبيعي. مثلا إحنا مخلين الشهيق 500 هذا الفوليوم، فهاي 500 هذا الفوليوم إلها مثلا ثانيتين حسب الIE، إلها ثانيتين، فالسرعة راح تصير على أساس الوقت مالتنا. هاي 500 لازم عندها ثانيتين، فلازم يكون يعني الفلو ريت سريع. اما الاكسبيريشن راح يكون الفلو ريت مالتنا كذا، فيعني اكو تناسب بين الوقت، هذا الIE هي تعتبر وقت، اكو تناسب او اكو علاقة بين هذا وبين هذا الفلو ريت. can be set separately in some models. ببعض المودات او بعض الموديلات نقدر نضبط الفلو ريت واحد والIE ريشيو واحد. هذه يعني معلومة فقط. monitoring and alarms. هسه كملنا السيتنجز او الاعدادات مالتنا لهذا الفوليوم، وضع الفوليوم او الحجم. monitoring and alarms اللي هو مراقبة الاشياء اللي نراقبها بهذا المود، بهذا الوضع مال الفوليوم كنترول، والتنبيهات الالارمز. فاول شيء عندنا البيب اللي هو peak inspiratory pressure. هذا البيك inspiratory pressure يعني هذا اعلى ضغط يوصل له الهواء اللي جاي يوصل باثناء الشهيق. من راح يدخل الهواء، شنو اعلى ضغط وصلنا له، هذا يسمونه البيك انسبيريشن او البيك انسبيراتوري بريشر. هذا لازم يكون اقل من 40 سنتيمتر. to resistance يقول هذا له علاقة بالمقاومة.
كل ما المقاومة مال تنفس الهواء ما راح يدخل، اكو لازم مقاومة من المجاري التنفسية راح تقاومه او تقاوم دخوله. فكل ما المقاومة هذه قوية لازم احنا نعطي ضغط اقوى بالشهيق حتى يوصل الهواء اللي نريده للمريض. فهذا هنا كاتبين البيب relates to resistance، فاكو علاقة بين البيب وبين المقاومة. هنا هذا البي بلاتو اللي هو قلنا هذا الضغط اللي يكون ثابت، بي بلاتو يسمونها المطاوعة relates to compliance. فهذه كل ما المطاوعة أكبر أو المطاوعة تكون جيدة، الرئة مسموح لها أنه يعني تكبر، هذه الرئة من راح يصير عندنا شهيق راح تنتفخ أكثر، فكل ما كانت قابليتها أنه تنتفخ من يدخل الهواء اسمها مطاوعة أقوى بهالبساطة يعني. فهذه لها علاقة بالمطاوعة. المطاوعة إذا كانت كبيرة فهذا راح تكون أيضا كبيرة. هاي بريشر ألارم، هسه هنا هذا الشيء اللي راقبناه البيب والبلاتو، وهنا هذه الألارمات عندنا. شنو الألارمات؟ يعني منبهات، أو جاي يقول لك إنه أكو شيء خطأ هنا. لازم يكون أكو عندنا هاي بريشر ألارم، تنبيه إذا كان أكو ضغط عالي ممكن يتأذى الرئتين، ولو بريشر ألارم إذا الضغط اللي يوصل للرئتين قليل من 5 إلى 10 فراح يصير عندنا ألارم أو إنذار. فبالتالي ممكن التيوب ما داخل صح، أو أكو عندنا خلل معين، ممكن الربطات مال الجهاز ممكن مفتوحة، فهذا يعني المنبه مالتنا أو الإنذار. واللو بريشر and volume alarm signify leak in system. جاي يقول هنا إذا صار عندنا منبه مال إنه ضغط قليل جدا جاي يوصل المريض وحجم قليل جاي يوصل المريض، فمعناها ممكن أكو ليك، ممكن الوصلات مالتنا بيها ليك، تسريب، ممكن يعني التيوب ما داخل صح، فأكو هواي شغلات نراقبها اللي هي هذه الانذارات اللي راح تطلع لنا. فهاي بالنسبة لي وضع الفوليوم كنترول. قلنا انه CMV ممكن نتحكم بالفوليوم بالحجم، نتحكم بالبريشر بالضغط. فهذا اول شيء الوضع مال التحكم بالحجم. هنا كاتبين الادفانتجز والديسادفانتجز. الادفانتج اللي هو الميزات predictable regulation of tidal volume و minute volume. هنا راح نقدر نتحكم بالحجم بشكل جيد، لأن هو هذا المود volume control، فراح تقدر تتحكم بشكل جيد. better control over PaCO2 than pressure control. يقول هذا تقدر تتحكم بنسبة CO2 أفضل من وضع البريشر كنترول، أفضل من وضع التحكم بالضغط. ليش؟ لأنه بهذا الفوليوم كنترول، بهذا الوضع مال الحجم، احنا راح نقدر نتحكم بنسبة CO2 من خلال respiratory rate. يعني هنا معدل يعني respiratory rate أو غيرها من الإعدادات مال الفوليوم، هذا تكون مميز، تقدر تتحكم بالCO2 أفضل من الوضع مال البريشر. الاثنين تقدر تتحكم بالCO2 بيهن، لكن الفوليوم تقدر تتحكم به أفضل. disadvantages اللي هي عكس الميزات، اللي هي هذه العيوب. higher incidence of barotrauma. ممكن كاتب ملاحظة، هاي ملاحظات من الأستاذ، ممكن إذا صار أكو تعارض بالتنفس ممكن يصير عندنا باروتروما، الضغط يزيد يزيد يزيد، فالرئتين راح يصير بها يعني خلل. وفوليوتروما and villi. شنو الفيلاي؟ اللي هي هذه ventilator induced lung injury، إنه الفنتليتر راح يعطينا كمية هواء أو ضغط عالي، فبالتالي راح أو حجم كبير فوليوتروما، فراح تأذي الرئتين. وأيضا ال ARDS وال ALI اللي هي هذه الحالات هنا. During assisted breath, flow rates may be insufficient leading to dysynchrony and PEEP and auto PEEP. هنا قال إنه إذا صار أكو عندنا يعني تنفس من المريض، أكو تنفس من المريض، فهنا راح يصير عندنا dysynchrony، ما راح يكون أي توافق بين المريض وبين الفنتليتر، وهذا ذكرناه. وهذه يعني المصطلحات اللي ذكرناها فوق في اللاي ARDS ALI PEEP، هذه كلها مجموعة إصابات وعيوب ممكن تصير عندنا بسبب هذا الوضع. بعدين عندنا الشغلة الثانية اللي نقدر نتحكم بها من خلال مود CMV اللي هي الضغط، البريشر كنترول. هذا الإعدادات مالته البريشر، الضغط لازم نضبطه ويكون أقل less than 30 سنتيمتر، لازم يكون أقل من 30 سنتيمتر. والريسبيراتوري ريت من 10 إلى 15 نفس ذاك، والIE ratio 1:2 إلى 1:4.
وغيرها. هنا عندنا ايضا المونيتورينج اند الارمز، تلاحظون انه كلها متشابهة تقريبا. الاعدادات اكو شغلات ثابتة مثل respiratory rate والاي ريشيو، والالارمز ايضا نفس الشيء علشان نراقبها بهذا المود، والمنبهات راح تطلع لنا اللو فوليوم الارم. جاي تلاحظون انه بوضع الفوليوم بوضع الحجوم الشغلات اللي راقبناها هي الضغط البريشر. لما احنا جاي نتحكم بالحجم لازم نراقب الضغط، خاف الضغط يصير به مشكلة، ولأن هذا الوضع ما راح يتحكم بالضغط بشكل كافي. فبالتالي بوضع الفوليوم احنا كنا مخلين منبه الارم مع الضغط، وبوضع البريشر بوضع الضغط احنا كنا نراقب شنو؟ نراقب الفوليوم، مخلين منبه عندنا للفوليوم حتى يكون تحكمنا بالمريض جيد. set as minimum acceptable tidal volume for the patient. وهنا اكو عندنا منبه، هذا المنبه راح ينبهنا اذا احنا جاي نوصل كمية مو كافية من التايدال فوليوم لهذا المريض. جاي تلاحظون بوضع البريشر، اكتب هنا بوضع البريشر اللي هو التحكم بالضغط بريشر كنترول، وبوضع الفوليوم كنترول. وبوضع البريشر كنترول هنا بوضع البريشر كنترول هنا خلينا الارمات او منبهات تنبهنا اذا صار اكو خلل بالفوليوم. اكو عندنا فوليوم الارم، منبهات الحجم. وبوضع الحجم احنا جاي نتحكم بالحجم اللي جاي نعطيه المريض، لكن الضغط شنو ما جاي نتحكم به، فراح نخلي الارمات تنبهنا، فراح نخلي بريشر الارم. تلاحظون؟ فهاي ملاحظة يعني انتبهوا لها حتى يعني تسهل عليكم الحفظ. وهذا مخطط جاي يوضح لنا الوضع مال الفوليوم كنترولد والبريشر كنترولد، من حيث الضغط اللي راح يوصل، من حيث الحجم اللي راح يوصل، من حيث التدفق مالته شو راح يكون اللي يوصل للمريض. تقدرون تطلعون عليه. نروح للمود الثاني من أصل 4 بالمحاضرة اللي هو الأسيست كنترول مانديتري فنتيليشن. تلاحظون انه مانديتري فنتيليشن تكررت بين هذا الاسم وذاك الاسم. خلينا نشوف. الاسيست كنترول من اسم اسيست يعني مساعدة، راح يعطي مساعدة للمريض، يعني المريض راح يقدر يتنفس. هذا اول فرق بين الاي سي في والسي ام في اللي هو الفوق. شلون؟ خلينا نقرأ. The ventilator provides the patient with a preset tidal volume at the preset rate. يعني هنا الفنتيليتر ايضا راح يعطي المريض tidal volume، يعني راح يعطيه حجم هواء احنا ضابطيه بريست مضبوط. زين شنو الفرق؟ يعني ذاك ايضا راح يعطينا كمية حجم او كمية هواء بوقت احنا ضابطيه. The patient may initiate a breath on his own. يقول هنا المريض هو اللي راح، او عفوا يقدر المريض هو يحفز لنا initiate، يبدي التنفس، يبدي البريث on his own. المريض هنا يقدر يتنفس، وهذا الفرق. But the ventilator assists by delivering a specified tidal volume to the patient. يقول هنا المريض حتى لو هو قدر يتنفس، المريض قدر يتنفس شوية، يقول الجهاز راح يعطيه نفس الكمية المضبوطة. يقولوا لي شنو يعني؟ ما فهمنا اي شيء. المريض هنا قدر يتنفس وصل الى نقول tidal volume وصل 100. ثواني نسوي بالرسم احسن. هنا المريض بدأ يتنفس، هذا اعتبره خط مستقيم. هنا المريض بدأ يتنفس، تلاحظون بدأ صار اكو عندنا تنفس، فالمريض وصل لحد 100 سنتيمتر. هنا الجهاز راح يعطي المريض التنفس بعد ما شاف انه المريض بدأ يتنفس، فراح يعطيه كمية الهواء اللي مضبوطة. مثلا احنا ضابطين 500، فالجهاز راح يعطي فوق هاي المية 500، فوين وصل ل600 انه بينزل. وهكذا هنا المريض مثلا ما قدر يتنفس، يعني ما صار اكو عندنا تحفيز. هنا هذا التنفس بدأ منه، يعني المريض ما قدر يسوي اي شيء، فالجهاز راح يعطيه ايضا حتى لو المريض ما بدأ. هنا وصل 500 طبيعي. هنا أنا نقول إنه المريض بدأ يتنفس وصل 100، الجهاز راح يعطيه أيضا 500 وصل 600، وهكذا. تلاحظون؟ فسواء إنه المريض بدأ يتنفس هو راح يعطي كمية الهواء اللي مضبوطة، أو المريض ما قدر يتنفس هو أيضا راح يعطي كمية الهواء المضبوطة. فهذا الفرق عن المود اللي قبله، أو هذا يعني الشرح أساسياته شلون راح يبدي بشكل مبسط أكيد.
The total respiratory rate is determined by the number of spontaneous inspiration initiated by patient plus the number of breath set on the ventilator. يقول إن هنا total respiratory rate كمية أو مرات التنفس هنا راح تعتمد على كمية أو عدد الأنفاس الطبيعية للمريض إضافة لعدد الأنفاس اللي إحنا ضابطيها بالفنتيليتر. يعني المريض يتنفس 5 والجهاز إحنا ضابطيه 12، فراح يصير عندنا يعني 17 مثلا المجموع. فهنا يقول إنه المعدل الكلي للريسبيراتوري ريت هو معدل التنفس مال المريض مال البيشنت ويا المعدل اللي ضابطيه إحنا بالفنتيليتر. تلاحظون فهو يساعده وبنفس الوقت راح يعطي كمية إحنا ضابطيها. If the patient want to breathe faster، إذا المريض قرر يتنفس أسرع أو عفوا يعني المريض يتنفس أسرع، he or she can trigger the ventilator and receive a full volume breath. كل ما المريض يتنفس أسرع راح ياخذ كمية أكبر من الهواء أو الفوليوم من الجهاز. تلاحظون فهو يعتمد على تنفسك كان سريع فراح يعطيك كمية كبيرة أو نفس الكمية مال الهواء اللي احنا مضبوطة عندنا، وإذا المريض ما قدر يتنفس تنفسه ضعيف راح يعطي الكمية المضبوطة أيضا. فهذا الجهاز يعتمد لنا على التنفس مال المريض. كاتبين هنا ملاحظة often used as initial mode of ventilation when the patient is too weak to perform work of breathing when emerging from anesthesia. يقول هذا عادة المود احنا نستعمله من المريض يكون جدا ضعيف انه يبدي تنفس، مثلا بوضع emerging from anesthesia، المريض استوى قاعد من التخدير. المريض من يقعد للتو من المريض اذا شفته بصالة العمليات اذا شفته راح تلاحظون ان المريض التنفس مالته بطيء او التنفس مالته يكون ضعيف، ما راح ياخذ كمية هواء كافية. فهذا المود راح يفيده لان المريض جاي يتنفس بتنفس ضعيف لكن الجهاز راح يعطيه كمية مضبوطة احنا من يمنا للمريض وراح تساعده. The preset respiratory rate ensures that the patient receive adequate ventilation. يقول هذا الريسبيراتوري ريت اللي احنا ضابطيه في حال ان المريض ما قدر يتنفس احنا عندنا وقت معين مضبوط وريسبيراتوري ريت مضبوطة وراح يعطي تنفس المريض. فهذا المود يعني راح يفيد المرضى اللي تنفسهم ضعيف. واكيد ب advantages و disadvantages، اكو بميزات وعيوب. شنو الميزات؟ very small work of breathing، ما راح يصير اكو تعب على المريض راح يبذل جهد جدا قليل. very small work of breathing يعني الجهد مالته راح يبذله جدا قليل، لكن الجهاز راح يصير عنده sensitivity او اكو عنده حساسية لهذا التنفس وراح يعطيك كمية هواء المناسبة. allows patient to control minute volume through respiratory rate. هنا راح المريض يقدر يتحكم بكمية الهواء اللي راح توصله من خلال عدد مرات التنفس. إذا تنفس أسرع وتنفس بشكل سريع الجهاز راح يعطيك كمية هواء كبيرة بوقت سريع أيضا. فهنا المريض يقدر يتحكم بكمية الهواء راح توصله، وبالتالي إذا ارتفع عنده CO2 فراح يتنفس بشكل أسرع وراح يطلع هذا CO2 راح يجي كمية أكسجين كافية. تلاحظون هاي الميزات مالته. زين شنو العيوب؟ العيوب قلنا إنه هو حتى لما المريض يتنفس تنفس مثلا وصل 100 فراح يعطي 500 أيضا. فشنو اللي ممكن يصير؟ alveolar hyperventilation إنه يوصل كمية هواء جدا كبيرة. hyperventilation توصل الحويصلات الهوائية. respiratory alkalosis شنو يعني؟ يعني ال CO2 هنا راح يقل جدا، يصير عندنا alkalosis respiratory alkalosis. ليش؟ لأنه راح يوصل عندنا كمية هواء كبيرة أو المريض شلون ما راح إحنا ضابطين الجهاز، فبالتالي ال CO2 راح يقل لأن الأكسجين ما راح يوصل هواي، ال CO2 راح يقل بشكل طبيعي، فممكن راح يصير عندنا alkalosis. higher pH and lower CO2 compared to mechanical ventilation. هنا راح يصير عندنا ال pH راح يرتفع. higher pH إذا ارتفع معناته شنو؟ يعني صار عندنا alkalosis. ليش صار عندنا alkalosis؟ لأن احنا قلت عندنا ال CO2. تلاحظون إذا ارتفعت ال CO2 يقل عندنا ال pH وهكذا. فهاي يعني العيوب مالته. contraindications يعني هالموانع. بهاي الحالات احنا ما راح نقدر نستعمل هذا الجهاز. شنو هي؟ irregular respiratory rate يعني المريض ما جاي يتنفس بشكل طبيعي. irregular بشكل غير منظم، احنا نستعمله من المريض يتنفس بشكل منظم لكن التنفس مالته ضعيف فراح يساعده assisted. فإذا كان غير منتظم يعني المريض عنده مشكلة وجاي يتنفس أصلا بشكل غير طبيعي، مو هو يعني جاي يتحكم به، تنفسه غير طبيعي،
فهنا ما راح نقدر نعطيه، لان هذا ممكن راح يعطي كمية هواء جدا كبيرة لان تنفسه مضطرب، والمريض اصلا ما يريد هذا التنفس، لكن الجهاز راح يعطيه، هو ما يتحسس الكمية. وهنا عندنا chain stocks respiration. شنو stocks respiration؟ هاي يعني حالة يصير بها أيضا اضطراب respiratory rate أو تنفس المريض، فهاي يعني راح نمتنع عن استعمال هذا المود وياها. الهيك كافس هاي أيضا يصير أكو عندنا اضطراب، فبالتالي المريض تقدرون تبحثون عنها راح يطلع صوت مثل الهيك، يصير أكو قطاع تنفس أو اضطراب بالتنفس راح يأثر عليه، فبالتالي هاي الحالات أيضا ما راح نستعمل وياها. والبرين ستيم انجري إذا كان أكو إصابة بجذع الدماغ، البرين ستيم هاي المنطقة بها respiratory centers أو المراكز مال التنفس، فإذا كان أكو عندنا هاي الإصابة ما راح نستعمل هذا المود اللي هو assisted control ventilation. تلاحظون إنه كل الموانع هي تحكي لنا عن إنه تنفس المريض مضطرب، لأن إحنا نريد تنفس مريض طبيعي لكن بطيء أو ضعيف حتى نساعده. هذه مجرد مخططات جاي يقول لك إنه نفس الكلام اللي حكينا. فهنا المريض جاي تلاحظون إنه ثواني أخوان خليني أوضح لكم شيء. من يشوفون أكو جوا هذا الخط المستقيم، هذا يعني هذا المثلث مثل اللي هنا، هذا معناته إنه المريض سوى ضغط سلبي، يعني بدأ يتنفس بشكل طبيعي، هو يعني حفز الجهاز، فبالتالي الجهاز أعطاه تنفس. هنا مثل ما تلاحظون ماكو شيء، ماكو مثلث هذا جوا الخط المستقيم، فبالتالي هنا المريض ما تنفس، لكن الجهاز أعطاه، بس ما احنا ضابطيه، أعطاه inspiration. هنا الجهاز أو المريض حفز الجهاز، فبالتالي هذا التحفيز اجى وياه الجهاز وأعطاه كمية الهواء نفسها. هنا أيضا حفز المريض بدأ بالتنفس والجهاز أعطاه. تلاحظون إنه الكمية كمية ثابتة، سواء المريض تنفس أو ما تنفس، إحنا راح نعطيه كمية هواء ثابتة لحد ما نوصل إحنا كمية الهواء اللي ضابطيها، سواء 500 600 وين يعني وين ما نوصل، وين ما ضابطيه إحنا راح يوصل له الهواء. تلاحظون شوفوا نفس الكمية توصل له، سواء المريض حفز الجهاز أو ما حفزه، نفس الكمية راح توصل له. هذا المقصود بهذه المخططات. هنا عندنا ال Synchronized Intermittent Mandatory Ventilation أو ال SIMV. هذا ال SIMV يشبه تقريبا ال ACV ال Assisted Control Ventilation، بس شنو الفرق بينهم؟ اثنينهن راح يساعدن المريض، راح يساعدن المريض ويعطينا تنفس من هو راح يحتاجه، لكن شنو الفرق؟ الفرق هذا اللي مكتوب، هذا حسب كلام الأستاذ. فرق عن ال Assisted Control Ventilation يعطيه تنفس وبنفس الوقت يخليه ياخذ راحته. شنو يعني؟ يعني المريض إذا بدأ يتنفس المريض راح يخلي المريض يتنفس بشكل طبيعي، وين ما يوصل المريض عادي يصير عندنا زفير، وبعدين راح تبدي عدد المرات اللي احنا ضابطيها للجهاز يعطيها المريض، راح تبدي تنفس طبيعي. بعدين المريض بدأ ياخذ تنفس يخليه على راحته يكمل وينزل، بعدين الجهاز يعطيه اللي هو ضابطه، وهكذا. وإذا صادف إنه المريض بدأ ياخذ تنفس، الجهاز راح يساعده يكمله. إذا بنفس الوقت يعني صادف إنه العدد المرات الريسبيراتوري اللي ضابطيها بالمود هذا صادفت إنه صارت بنفس الوقت مال المريض، هنا راح يساعده ويوصل الكمية اللي يريدها وينزل. فجأة تلاحظون أكو توافق بين المريض وبين الجهاز، سواء المريض يتنفس وحده يعوفه يخليه على راحته، من يبدي الوقت مال الجهاز، وإذا المريض بنفس الوقت هم بدأ تنفس راح يساعده، ما راح يصير أكو تضارب بينهم. فهذا يسموه synchronized، أكو توافق بينهم، راح يخليه ياخذ راحته يتنفس بشكل طبيعي. أما ذاك المود قالوا شنو الفرق؟ هذا نفس الكلام اللي حكيتنا إياه. لا، ذاك المود من راح تبدي تنفس راح يعطيك الكمية، راح مباشرة يعطيك، يعني أنت كل ما تبدي تتنفس ما راح يخليك على راحتك، كل ما تبدي تتنفس أنت هو راح يعطيك الكمية اللي ضابطيها، كل ما تتنفس راح يعطيك كمية ضابطيها نفسيتها، توصل 500 يوقف، ها هي expiration. هذا لا، هذا إذا أنت تنفست بوقت الجهاز ما مضبوط به، فراح يخليك تاخذ تنفس على راحتك، بعدين راح تنزل أنت. بعدين بدأ الوقت حسب أنت الوقت اللي ضابطه، بدأ الوقت مال تنفس الجهاز، بس بنفس الوقت أنت أيضا بديت تنفس، هنا الجهاز راح يساعدك، ما راح يصير أكو تضارب بينكم، راح يعطيك. تلاحظون فهو خلاك على راحتك بنفس الوقت اعطاك كمية أنت ضابطها.
فهذا الفرق، هذا اكو تناغم بينهم. ذاك لا يعطيك نفس الكمية بأي وقت، كل مرة تتنفس بها انت راح يعطيك. هذا لا، اذا انت تنفست بوقت مو هو مضبوط بيه او المرات ما التنفس مالته ما صايره بعدها، راح يخليك على راحتك وراح تتنفس بشكل طبيعي. هذا الفرق بينهم تقريبا. synchronized intermittent mandatory ventilation. breathes صار اكو خربطة بالاكسنت. المهم breathe are given at the set minimal rate، حاطين كمية أو معدل تنفس إحنا مضابطيه. however if the patient choose to breathe over a set rate no additional support is given. يقولك إنه المريض إذا تنفس ويا التنفس مال الفنتليتر فما راح يصير أي ضغط على المريض راح ياخذ نفس الكمية الطبيعية وبدون أي كمية زيادة. one advantages of SIMV، يقول واحدة من ميزات هذا المود allows patient to assume a portion of their ventilatory drive. وهنا المريض راح يقدر يتحكم بكمية الهواء اللي راح توصل له. المريض حسب الجهد مالته راح يساعده الجهاز ويكمل له هذا التنفس مالته ويكون طبيعي. فهاي ميزات انه يساعد المريض. ال SIMV is usually associated with a greater work of breathing than assisted controlled ventilation and therefore is less frequently used as initial ventilator mode. يقول هذا ما نستعمله، يعني يقول هذا مو مثل ذاك الاسيستد كنترول فنتيليشن اللي هو من يبدا التنفس المريض او تنفس المريض اذا كان حتى لو ضعيف راح يعطيه نفس الكميه. يقول هذا مو مثله، يقول هذا راح يخلي المريض يبذل جهد، يخليه يعني براحته ياخذ راحته. فبالتالي المريض هنا لازم يكون اقوى من الاسيستد كنترول فنتيليشن، يكون تنفسه شويه يعني قريب للطبيعي. فهذا ما نستعمله من المريض بدا يستعيد تنفسه، لا، لان المريض اصلا تنفسه مو طبيعي. Negative inspiratory pressure generated by spontaneous breathing leads to increased venous return which is theoretically may help cardiac output and function. هنا يقول إنه يساعد القلب وكمية الهواء الدم اللي راح توصل القلب. But problems of work of breathing and resistance of airway during spontaneous breath persisted. يقول لكن هنا أكو مشكلة إنه المريض راح يتعب، راح يبذل جهد ويا الجهاز. يعني المريض، شوف اخوان ليش جاي يقول يتعب؟ اوضح لكم اياها حتى اطمن انه فهمتوها. يقول انه المريض راح يتعب ليش؟ لانه ذاك الجهاز او ذاك الوضع المريض كل ما بدا، يقول هذا خط مستقيم، هذا خط مستقيم ثاني، المريض كل ما بدا ياخذ تنفس الجهاز او عفوا بالوضع مال الاي سي في راح يساعده يوصل لل500 وينزل. وصل ل500. هذا بوضع الاسيستد كنترول فنتيليشن الاي سي في. اما هذا الاس اي ام في لا، اذا المريض بدا وحده فراح يخليه ياخذ راحته ويوصل. فهنا المريض تنفس بشكل كامل انسبيريشن واكسبيريشن، شهيق وزفير، بدون ما الجهاز يعني يتدخل به. وبعدين راح يبدي التنفس مال الجهاز وراح يعطي ايضا شهيق وزفير حسب هو المضبوط. هنا كل ما المريض بدأ يتنفس الجهاز ساعده. هنا لا، هنا إذا المريض تنفس وهذا الوقت ما كان بالوقت اللي مضبوط به الجهاز فراح يخليه ياخذ على راحته. تلاحظون فهنا المريض ممكن يتعب. فهذا يعني لهذا السبب جاي يذكرون نقطة التعب أو الورك اوف بريثنج راح يزيد. أعتقد فهمتوه. فهذا ال SIMV بأدفانتجز وديسادفانتجز أيضا، بميزات وعيوب. الميزات maintains respiratory muscle strength avoids atrophy. هنا ما راح يصير عندنا خطر ضمور الجهاز التنفسي أو عضلات التنفس. يقول هنا عضلات التنفس راح تحافظ على قوتها. maintains respiratory muscle strength. ليش؟ لأنه المريض راح يعتمد على نفسه وبنفس الوقت الجهاز راح يساعده حسب عدد مرات احنا ضابطين. reduces ال VQ mismatch، ال V اللي هو ventilation وال Q اللي هو perfusion. فهنا راح يقل عندنا المسماتش بين كمية الهواء راح توصل وبين الدم اللي راح يوصل للرئتين. فهنا ما راح يصير عندنا تعارض وراح يكون طبيعي. decreases mean airway pressure.
هنا أنا الضغط مال المجرى التنفسي راح يكون قليل. ليش؟ لأنه راح يخلي المريض ياخذ على راحة التنفس. facilitates weaning، هنا ممكن يفيدنا بالوينينج، بأنه المريض بدأ يستعيد تنفسه، فهذا ممكن يساعده بعض الأحيان نستعمله ويساعده. ويننج قلنا أنه قبل لا نشيل التيوب المريض بدأ يستعيد تنفسه شوية شوية، هذا الوقت ممكن نستعمله، ممكن أنتم شايفين. هنا ال pressure support increase tidal volume decrease patient's respiratory rate decrease of working of breathing. هنا يقول إنه يصير أكو دعم للضغط وهذا الفوليوم يوصل المريض راح يكون أعلى وكذا، يعني ميزاته هذه. disadvantages شنو هي؟ طبعا هذه أول 3 نقاط هي أهم شيء بالميزات، اللي هي هذه الميزات الرئيسية. disadvantages العيوب may provide false sense of improvement of lung function، نقول ممكن يعطي false weaning أو يعطينا شعور إنه إحنا المريض رجع تنفسه طبيعي لكن هو ما تحسن المريض، فنوخر من اليوتيوب وممكن ترجع حالته تصير سيئة. desire to wean too early and failed weaning، نقول هذا راح يحسسك إنه المريض رجع تنفسه طبيعي، من تشيل اليوتيوب ممكن ترجع الحالة مالته سيئة والتنفس مالته يكون غير طبيعي. settings الإعدادات هنا كاتبين بي ال volume control ventilation وال pressure control ventilation، هذا أيضا يكون بي pressure و volume. هنا هذا الفوليوم respiratory rate IE ratio كمية الأكسجين توصل pressure support، هذا الضغط اللي راح يكون مدعوم. هذا شنو ال pressure support؟ هذا قلنا هذا يعني نسيت نقدر نقول البيب minimum 5 سنتيمتر. هذا الفرق بين البيك وبين البلاتو، الفرق بينهن هذا راح يكون احنا ضابطين. هاي بريشر الارم ولو بريشر الارم. هنا هذا مال بريشر كنترول فنتيليشن مال SIMV، هذا نضبط الضغط واللو بريشر الارم واللو فوليوم الارم. تلاحظون انه شغلات يعني عدناها ايضا. هذا ال SIMV بوضع تحكم بالحجم، تحكم بالضغط. شلون الاول؟ هذه شغلات ذكرناها بالبداية وما تحتاج. هذا يعني صور يوضح لك الفرق ان المريض قدر يتنفس على راحته وخلاه بدون ما يساعده، وهذه العدات مالته ثابتة حسب اللي احنا ضابطيه وراح ثابت. تلاحظون ثابتة. اما هذا الاسيست كنترول فنتيليشن، كل ما المريض حفزه راح يعطينا تنفس، حفزه اعطاه تنفس، حفزه اعطاه تنفس. هنا وضع البريشر سبورت فنتيليشن اللي هو PSV. شنو هذا؟ The patient must initiate all pressure support breath. هنا المريض لازم كل مرة يبدي يتنفس بيها احنا راح نعطيه كمية ضغط وهواء كافية. During weaning using PSV mode, the level of pressure support is gradually decreased based on the patient maintaining an adequate tidal volume. يقول هذا المود راح نخليه للمريض، وراح نخلي المريض على كمية ضغط كافية أو ندعمه بكمية ضغط كافية منا لما نشوف المريض بدأ يعتمد على نفسه. شوية شوية نقلل الدعم مالتنا، السبورت مالتنا نبدأ نقلله gradually يعني بشكل تدريجي نبدأ نقلل بالضغط مالتنا لحد ما البيشنت المريض راح maintaining an adequate tidal volume. منا لما نشوف المريض قدر يعتمد على نفسه وياخذ كمية tidal volume كافية من 8 إلى 12 لكل كيلوغرام. من نشوف انه التنفس مالته صار طبيعي وكذا، فراح نوخر الوضع مال PSV والمريض يرجع طبيعي. indicated for difficult to wean patient، المرضى اللي يكون عندهم الوينينج صعب او يطولون شوية برجوع تنفسهم فراح نخلي لهم هذا المود. و small spontaneous tidal volume، اذا كان كمية tidal volume اللي راح توصلهم بشكل طبيعي قليلة راح نخلي لهم هذا الوضع على مود يساعدهم شوية شوية منه لما يرجع تنفسهم. والبيب عرفنا انه هو الضغط اللي راح يكون موجود. the amount of positive pressure that is maintained at end expiration، يقول بعد الزفير الضغط اللي راح يبقى عندنا، البريشر اللي راح يكون maintained راح يبقى، فالضغط اللي راح يبقى موجود عندنا بالحويصات الهوائية بعد الاكسبيريشن هو البيب. هذا راح يكون من 5 إلى 20. هنا حاطينا صورة يوضح لنا انه اذا ماكو عندنا بيب، ماكو عندنا ضغط باقي بعد الاكسبيريشن، بعد ما راح يخلص الاكسبيريشن،
فهنا الحويصات الهوائية راح تنخمص، يعني راح تنطبق على نفسها. وبعد الاكسبيريشن إذا احنا ضابطين البيب وصار عندنا اكسبيريشن زفير طلع كل الهواء، راح يبقى كمية هواء قليلة. زين شلون راح يكون هذا البيب؟ يعني شلون راح نقدر نتحكم بهذا الهواء اللي راح يبقى شوية وبقية الهواء يطلع؟ شلون؟ من خلال هذا البيب فالف. هذا البيب فالف راح يطلع منه الاكسبايرد اير، هواء الزفير راح يطلع من خلال هذا الصمام. هذا الصمام راح يسمونه البيب فالف. هذا راح يطلع لنا كل الهواء من الزفير الا كمية احنا ضابطينها. مثلا راح يطلع كل الهواء من الزفير، مثلا احنا ضابطين البيب 5، راح يطلع كل الهواء منه لما يشوف انه الضغط اللي باقي بالحصة الهوائية 5، فراح يغلق الزفير. تلاحظون؟ وهنا هاي عندنا بالاسبيريشن بالشهيق تلاحظون انه الحويصلات الهوائية انتفخت بشكل طبيعي، وبالتالي راح يصير عندنا تبادل غازي جيد. طبعا البيب ممكن راح يسوي له تأثيرات جانبية، لأنه هو راح يخلي ضغط داخل الصدر باقي، فهذا راح يصير عندنا زيادة بالضغط داخل القفص الصدري، وممكن يصير به مضاعفات. هاي المضاعفات قال حفظوها كلها حسب كلام. خلينا نشوف. طبعا عندنا كويز بهاي المحاضرة بالأسبوع القادم. خلينا نشوف شنو هذه الكومبليكيشن. هايبوتنشن، نقصان بالضغط. نيموثوراكس اللي هو يصير عندنا استرواح. و decreased cardiac output، يصير عندنا زيادة بالضغط، ممكن راح يأثر على القلب ما راح يوصل له كمية دم كافية وما راح يضخ كمية دم كافية. nosocomial pneumonia شنو هاي؟ هاي infection تصير عندنا بالمنطقة أو بالمجاري التنفسية أو بالرئتين، فالنمونيا ذات الرئة. increase intracranial pressure، ضغط الدماغ ممكن يزيد. alarms turned off or non-functional، الألارمات إذا ممكن توقف بسبب هذا الضغط اللي موجود عندنا. يعني إحنا مثلا الألارم مالتنا، المنبه مالتنا راح ينبهنا إذا وصل الضغط 5، الضغط داخل الرئتين أو الحصات الهوائية 5 وصل، إحنا المفروض يشتغل عندنا المنبه، لكن إحنا إذا مشغلين البيب والبيب ضابطينه على 5 فما راح يشتغل عندنا الألارم. ممكن المريض يبقى بدون تنفس وإحنا ما ندري، ممكن يعني. و sinusitis and nasal injury، يعني جيوب أنفية ممكن يصير عندنا التهاب يعني جيوب الأنفية. و mucosal lesions aspiration، يصير عندنا aspiration. و GI bleeding. inappropriate ventilation، هاي طبعا إذا علينا أو نصينا كلش أو عفوا علينا كلش فممكن يصير عندنا هاي المضاعفات. وال inappropriate لما ضغط داخل منطقة تكون رقيقة أو داخل القفص الصدري، فممكن يسوي لنا كل هذه الشغلات. inappropriate ventilation ممكن يصير عندنا acidosis أو alkalosis. و thick secretions، فرازات كثيفة. و patient discomfort due to pulling or jarring of endotracheal intubation tracheostomy، ممكن المريض يصير به عدم راحة يعني أثناء أو تتحرك عندنا الأنبوب اللي خالي المريض. و high O2 low O2، ممكن يقل عندنا أو يزيد عندنا الO2 كمية الأكسجين بالدم. anxiety and fear، يصير عندنا توتر وخوف. و dysarrhythmia، ممكن يأثر على الدقات من القلب وراح يصير عندنا dysarrhythmia. وهنا هذه عندنا alarms and common causes، هنا عندنا ألارمات وبهذا الوضع هذه قال اتركوها يعني لا تنتبهون لها يعني. فهذه الألارمات تحكي لنا عن الهاي بريشر ليميت، الضغط الأعلى والضغط الأوطى، وكمية الريسبيراتوريت الأعلى، واللو اكزالد فوليوم، هنا كمية حجم الهواء اللي راح يروح بالزفير، اللو اللي هي أقل شيء. وهذه remember two rules، أكو عندنا قاعدتين قال تذكروها، يعني هذه مجموعة شغلات ومعلومات أساسية، فقال هذه معلومات تذكروها. شنو هي؟ طبعا الأستاذ ما يقرأ كل المحاضرة، بس يقرأ كم جملة، وهذه ممكن تسبب بعض التشويش للطلاب، فإحنا نقرأ الشغلات اللي ما يحكيها حتى الطالب يفهم وأنا أفهم وياكم أكيد. An alarm should never be silenced until the cause has been investigated and corrected. هذا الألارمات أو منبهات اللي تشتغل عندنا من يصير عندنا ألارم، يطلع عندنا ألارم، وهذا لا تطفيه إلا لما تكتشف السبب مال هذا الألارم. ثانيا، هذه ملحوظات لنا.
if the source of the alarm cannot be determined, disconnect the client from the ventilator and use handheld resuscitation bag for manual ventilation with 100% oxygen until the problem can be resolved. شو معناته؟ يقول إذا الألارم ما عرفت شنو المشكلة مالته أو ما عرفت شنو السبب اللي خلى هذا المنبه يشتغل عندنا، يقول فأفصله عن الفنتليتر وبإيدك بالباج بالكيس مال الهواء، أعطيه المريض تنفس بإيدك مانيولي بشكل يدوي وتطيخ 100% أكسجين لحد ما تنحل المشكلة ويتوقف عندنا الألارم. During mechanical ventilation، هذا الميكانيكال فنتيليشن اللي هو التهوية عن طريق الفنتليتر، يقول هنا راح نقدر نتحكم بالأكسجين P من airway pressure بالضغط، في شغلات كلها نعرفها. It is important to note، ملاحظة مهمة، أن mechanical ventilation does not heal the patient. هاي قال عليها أنه الفنتليتر ما راح يعالج المريض. does not heal the patient. Rather، بدلا عن ذلك، it allows the patient a chance to be stable while the medications and treatments help them to recover. يعني يقول هذا راح يساعد المريض أو يخلي المريض مستقر، بما أنه هذا المريض ما يتنفس فراح نخليه مستقر لحد ما يتعافى من خلال أدويته اللي جاي نعطيها له. فهذا هو الفائدة مال الفنتليتر، يساعد المريض بتنفسه لحد ما المريض يشفى. وهذا السيتنجز جامعين بهذا الجدول السيتنجز أو الإعدادات، وخليها كل وحدة والإعدادات الطبيعية لها. فهذا بالنسبة لي المحاضرة. شكرا للمشاهدة جميعا، بالتوفيق.